السلام عليكم غوالي، فيديو جديد، سوق الزعفرانية، سوق مريم. اعذرونا اليوم ما قدرت اعبر اصور لكم سوق جسر ديالى لان مقطوع الطريق. صورنا لكم سوق الزعفرانية، سوق مريم في بغداد مقابل مطعم الماعون. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. الدجاجة الهراتية حبيبي على 25 وبيها مجال. الدجاجة الهراتية على 25,000 وبيها مجال. السلام ورحمة الله. دجاجات هراتيات ذني، الوحدة على 25,000 وبيها مجال. وهذا الديش ب 30 وبيه مجال. خلين يديك. دجاجة على 25,000 وبيها مجال، والديش ب 30. 25. هو القفص؟ لا بدون قفص. بدون قفص ب 25,000 هذا الكناري. هذا طيور الحب الزوج على 15,000 وبيهم مجال. 5000 والله 5000. ليش الزوج ذني الزواجل؟ 3 ب 15. والتور؟ التور الزوج على 10. تور ب 10. والزواجل ذني 3 ب 15. محل سجاد. حبيبي ذني؟ ذني الحمر على 10. زوج ب 10؟ زوج على 10,000. هاي الحمر الزوج على 10,000. بيش العنابر؟ العنابر ب 15. هذا الزنقي بيش؟ الزنقي هذا شاملي. شاملي بيش هذا؟ هذا ب 10. شاملي ب 10. ولا رافل؟ لا رافل ب 25. لا رافل ب 25. والحمر؟ الحمر على 10. حمر الزوج ب 10. وهذا الارفلي باسود. هذا الارفلي باسود ب 8. حبيبي على ايش قد ذني حبيبي؟ ذني 3 و4 و5 و6. كل من بسعره؟ كل من بسعره. يبدي السعر التك من 3000 لحد 5000. هاي التور محل سجاد. شاهدوا اخواننا الاعزاء. خلينا ندور. ليش تك ذني حبيبي؟ زوج 8. زوج ب 8 التك ب 4. هاي الدجاجة هي وفراخها. دجاجة هي وفراخها، وراها 5 فراخ ب 40,000. ب 40,000 هاي الدجاجة هي وفراخها. محل سجاد. ب 40,000 هي وفراخها. دجاجة عربية. هي وفراخها ب 40,000 هاي الدجاجة. ذني التاك على 10. تاك على 10,000. يوتشا مال مصلحة. تاك على 10,000. شلون سعره حبيبي؟ هذا ب 30 وبي مجال. ديج هراتي ب 30,000 وبي مجال. عاش ايدك يا طيب. سعره 30,000 وبي مجال. هاي ب 15 ذني زوجهن 30. محل عمر. هاي الهنداويات. الرافل الزوج على 40,000 والزواج الطيرة وفحل 100. ذني حبيبي 25. طيرة وفحل؟ فحل الاصفر ذني ب 25، ذني 100، وذني الزوج على 40. رافل قشم، طيرة وفحل، طيرة وفحل. محل عمر. على ايش قد؟ اكو على 25، اكو تك ب 15، اكو الزوج ب 20. ربي يرزقك يا غالي. يبدي سعر الزوج من 20,000 لحد 30,000. شاملية مو للبيع. هذني 3 ب 50 والكمرلي. الكمرلي ب 5000. كمري ب5، الالايج 3 ب50. كمري داية مال زاق. قيس زوجهن ذني حبيبي؟ هذني ب40. كمريات ب40. منورين يا طيبين. حبيبي اهلا وسهلا بك. قواهم الله. هلا متابعينا. اهلا وسهلا بك. هاي الحمر، هاي الحمر يبدي سعر التك من 5000 لحد 10000. هاي الحمر المحل احمد العجيلي يبدي سعر التك من 5000 لحد 8000. هذا المسكي سعره 5000 وحده، العنبر سعره ب 5000. شاهد اخواننا الاعزاء، هاي ب 15000. هاي التاره المقلوبة ب 15000. تور بيهن الزوج على 20، بيهن الزوج على 30. كعكلات ورعاشات. الرخوته زوجهن 15، طيره وفحل. هذا اللي رخوته طيره وفحل. الحمر مثل ما قلنا لكم تك ب5 ب6 ب7 ب8، كل من بسعره. الارافل ذني ذي الاسود، الارافل ذي الاسود ب 25000 ذني، الارافل ب 25000، والزاج الابيض 5000. الزاج الابيض ب 5000 والارافل ب 25000. زوج على 15000. هاي التور ولايف بيعه وحده، الزوج على 15000. امهات عيون السود، حبريات، رمانيات، بيتنجانيات، بزارق، طيور حلوات مثل ما تشاهدون. هاي الطيور الزوج على 15000. محل احمد العجيلي. لأن كل من بسعره، تك ب3، تك ب4، تك ب5، كل من بسعره. المعوز طيره، معوز فحل، كل من بسعره. بصافر، بزارق، بيهم مساكي. شاهد اخواننا الاعزاء، كل من بسعره ذني. عجيلي يا اخوي العزيز، نعيما يا طيب، شلون اخبارك؟ على ايش قد ذني؟ هذا التور الزوج ب5. تور الزوج ب5، والحمر؟ الحمر التك ب5. حمر التك ب5 والتور الزوج ب5. محل اخونا الطيب علي العجيلي. حبيبي علاوي، ذني جوا؟ ذني الخوته 3 ب15، والصفر؟ والصفر ب10، والحمر؟ والحمر ب10، والتار؟ التار ب2000. ورد حبيبي. على راسي. بطاريق 10000 دينار. اثنينهن؟ اي. زوجهن ب10، والاحمر؟ الاحمر ب5. الاحمر ب5 والبطاريق زوجهن ب10 بلاش. يا علي العجيلي. ذنيهم على 5. تك ب5 ذني؟ والتور الزوج ب5 مو؟ تور الزوج ب5. تور الزوج ب5 والحمر التك على 5. اي نعم. وهذا الاصفر علاوي؟ الاصفر هذا ب10. الاصفر وحده ب10. محل اخونا الطيب علي العجيلي. هذا ب 20000 دينار. هذا سعره 20000. كوجن شعر. هيك كوجن شعر. سعره 20000. شلون سعره؟ هذا ب 15. هذا سعره 15000. وبي مجال. هذا سعره 15000 وبي مجال. نعم. ايش عندك دجاجات لوهمان؟ دجاجات حمر. احمر بياض مو؟ احمر بياض، هذا دجاج. بيش الوحدة علاوي؟ من الدجاجات الحمر وهذا بيض. ما شاء الله. الوحدة ب 5000. الوحدة على 5000، لوهمان احمر بياض. والدجاجات بياضات. نعم. تعالوا العلاوي ما يقصر وياكم. حبيبي علاوي. ذهب، هذا الكناري. الكناري هذا ب 20. هو القفص؟ مع القفص ب 20000. هذا الكناري هو القفص ب 20000. هذني الزواجل 3 ب 15000. زواجل العدد 3 ب 15000. محل علي العجيلي. 3 ب 15000 ذني الزواجل. مساكي تك على 5000، الزوج ب 10. زوج ب10. هاي المساكي، مساكي الزوج على 10,000، والتور الزوج على 5,000. محل علي العجيلي. مساكي على المضيار ذني ولايف رماديات. حبيبي مساكي مال كوت يابا، بدو ولا كل الكوت اروح يا طيب. لأن طيور الحب الزوج على 15,000، تركيبات مسبعات، فيهن هولنديات امهات عيون حمر. محل ابو محمد. هذن العاديات الزوج على 10,000، طيور حب عاديات الزوج على 10,000. هذني الغنادير الزوج على 40,000، هذني الزوج على 40,000 الغنادير، وهذني الزوج على 50,000. محل ابو محمد. هذني الزوج على 50، هذني الزوج على 50، وذني الزوج على 40. هاي الغنادير. منورين حبايب قلبي. هلا حبيبي. على ايش قد حبيبي؟ 30. زوج على 30,000. هاي طيور الحب. زوج على 30,000 رينبو. بيش هن والقفص؟ هن والقفص ب50، قفص والبيت مالتهن ب50,000. شكري برصاصي، وذا وحدهن ب35. على مبياض ان شاء الله باذن الله. هذا ب20. اللي بحله 2، واحد يغرد واحد ساكن 60. هذا ب60. والموزايك؟ الموزايك هو قفصه 25. هذا ب25,000 مع القفص. هاي الطيور على ايش قد؟ لا كل من سعره. التور على ايش قد التور؟ التور اكو تك ب3، تك ب4. وهذا الارفلي باسود؟ الارفلي باسود هذا ب8. والصبيري؟ الصبيري ب3. جيد. الحمر، هذا المسكي؟ المسكي هذا ب3. الحمر؟ الحمر تك على 5 وعلى 4. ورده حبيبي. هاي. ليش التور حبيبي؟ التور التكي هنا ب 4000. ولا رافل؟ لا رافل بيعه واحدة على 15. رافل على 15، ايش قد العدد؟ 8. لا رافل العدد 8 على 15,000 وبيهم مجال، وياها نرفلي باحمر؟ وياها نرفلي باحمر. والتور؟ التور تك على 4. تك ب4. والحمر؟ الحمر على 3 وعلى 4. ورد حبيبي. ربي يرزقك يا غالي. بشار عنده مستلزمات، اقفاص، شو تريدون موجود. خدمتهم. هاي المستلزمات، خلطات. هاي الخلطات اخواننا الاعزاء. هاي من نص كيلو. من نص كيلو ب 5000. 5000. على 1500. على 1500. وهاي؟ هاي ب 2000. هاي ب 2000 كبيرة. تعالوا البشار ما يقصر وياكم. ومنورين يا طيبين. ابو حسن وابو احمد. واللي يجي من طرفي. اهلا وسهلا بك. حياك الله حبيبي. ابو الحنطة بيش؟ القونيه مالته؟ القونيه ب 20، 6 كيلوات ب 5000. هذا خشن كيلو هذا؟ 6 ب 5 100. 6 كيلوات ب 5000. بيش الدخن القونيه؟ ب 20. القونيه ب 20. هذا حبيبي ب 23. وسط ب 23 والخفيف ب 23 بدون ابره ابيض. ربي يرزقك يا غالي. يمن هل ابو حسن؟ تعالوا له ما يقصر وياكم. هذا الاكل مال الحمام. هذا طعام الكناري كيلو على 3000 اسباني. فناجز على ايش قد حبيبي؟ على 8000. زوج على 8. يما اخونا طيب بشار. هاي الفناجز زوج على 8. وهذا الغالي، الغالي بشار منور حبيب بشار. فناجز زوج على 8000. فناجز عاديات حبيبي. هاي طيور الحب. عندي تكة 5، تكة 6، شكر برصاص 15. ليش الكوكتيلات؟ كوكتيل عراقي تفجير 60,000. زوجها 60؟ 60. وهذا طيور الحب؟ طيور الحب اكو زوج ب 10 وزوج ب 15. زوج على 10 وزوج على 15، الكوكتيلات ب 60. هذني حبيبي. هذني المفتلات على 30,000. الهاجر مو زوج على 30، وال rainbow؟ ال rainbow على 20. ورد. هذني اخوي. العاديات ب 10. 30 ب 15. على الجد حبيبي. ذني على 15. وذني اخوي. ذهب صافي، ذهب صافي حبيبي.